السلام عليكم، مرحبا بكم معايا في هذا الفيديو. اليوم ان شاء الله غنخدم معكم ملاقيه مطروزه بالالوان من الفوق. عندي الحرير مبروم هنايا على ثلاثة ديال الشارات. غندير بناء الغرز، غنثبت الحرير هو الاول، هادشي هنايا في 4 ديال الغرزات. غنخلي الخيط الفوق ونعاود نشد في الثوب مرة اخرى، نردو لتحت، نهز الخيط اللي كيكون بين هاد جوج غرز، كنطلع فيه هكا غرزه وكنميلو على اليمين، نعاود نخليه الفوق ونهز العوينة اللي كتبان ليا في اليسار وكنشكل عين اخرى هكا على اليمين، ونبقى غادية على هاد الشكل حتى كنطلع 4 ديال الغرز. كنرجع لاخر وحده، كنحسب الاولى الثانية الثالثة هي الرابعة. دابا غنثبت في الطرف الثاني ديال الثوب، الخيط عندي على اليسار، كنهز الجهة المقابلة بحال هكا بلا بار، كنثبت الغرزه الاولى ونعاود نهز اخر غرزه الرابعة ونثبتها في الثوب حتى هي. دابا في هذه الخدمة هذه كنرد الخيط للفوق وكنزيد هنايا واحد الغرزه جهة الثوب بحال هكا. هنايا في هذا الفراغ اللي كيكون حدا الثوب الفوق كنزيد فيه واحد الغرزه بحال هكا، ونكمل الغرز ب4 اللي عندي، الاولى الثانية الثالثة ها هي الرابعة. دابا غنشد في الثوب مرة اخرى والخيط راه كيبقى هكا على الفوق، كنهز غرزه في الثوب، غنطلع بعد ما رديت الخيط لتحت، طلع مع الغرزه الاولى الغرزه الثانية الثالثة والرابعة. ها هي كنخدم الرابعة هكا وكنشد في الثوب، ديك اللي زدت راه ما كنضربش فيها، كنبقى هي نزيدها في الفوق ونكمل ب4 الغرز. يعني زدت عاوتاني هنايا ديك الغرزه كتجي هكا حدا الثوب وكنكمل الغرز اللي بقاو ب4. يعني فاش نكون هابطة كندير 5 وفاش نكون طالعه تندير 4. دابا كنكون هابطة هكا كنزيد غرزه في حدا الثوب ونكمل ب4 الغرز اللي عندي هكا ب4 كاملين، وكنطلع هكا عاوتاني غنطلع نثبت الحرير في الثوب ونطلع ب4 الغرز هكا، وحده ها جوج 3 4. صافي غنشد في الثوب 4 الغرز. بعد ما شدينا في الثوب هذا الخيط هذا اللي كيبقى ليه هنايا حدا الثوب كندير فيه غرزه ونكمل ب4 الغرز اللي عندي. هي الرابعة، غنشد مرة اخرى في الثوب هكا كتجي الخدمة. انا نكمل هنايا واحد المسافة بنفس الطريقة، غنطلع ب4 les غراز، ومن بعد ما كنرجع كنزيد الغرزه الخامسة الفوق بحال هكا. هكا كيجي الشكل. طلعت ب4 وهبطت ب5. دابا غناخد الحرير اللي غنطرز به من الفوق. انا خديت 3 ديال الالوان، مبروم عندي الحرير على 4 ديال الشعرات، وما يكونش مبروم مزيان، يكون هكا مرخوف. غنجي اللور ديال الخدمة بحال هكا، وكنثبت اللون الاول، الخيط الاولاني هكا تنثبتو في التكفيفه اللي عندنا لتحت، وكنرجعو هنايا للخدمة الفوق بحال هكا، وكنخليو تنبداو نحسبوا الغرزه الاولى، الثانية، الثالثة، الرابعة. الرابعة هذه الغرزه اللي من موراها، هذا الفراغ هذا اللي كيبقى من موراها هو فاش كنخرج الابره دابا. والحرير راه كنثبتو في الجهة التحتانيه ديال الثوب بحال هكا. دابا غنجي مايلة على هذا الشكل بهاد الغرز هادو اللي كيبانوا هكا. نجي مايلة نحسب الغرزه الاولى، هذه ما كنحسبهاش اللي فيها الخيط، نحسب 1 2 3، هي الرابعة هي فاش نضرب. دابا غنخشي هنايا وغنخرج حدا هاد الخيط هذا بهكا مائل، خدمة مايلة. هاد الغرز اللي مايلين هما كنضرب في هادو ب4، وكنخرج من الغرزه اللي كاينه تحت من هاد الخيط هذا، هي هادي هكا. مرة اخرى نخلي الخيط للفوق هكا، ونحسب هاي 1 2 3 4، كنخرج من الغرزه اللي كاينه تحت من الخيط. كنحسب مرة اخرى بنفس الطريقة، ونبقى غادي مايلة بهاد الغرز هادو اللي كاينين هنايا. كنحسب 4 ديال الغرز ونخرج من هنايا. راه الصورة راه واضحة، تتبين كلشي واضحين الغرز. كنحسب الرابعة كندخل فيها وكنخرج، بقى غادية خط مائل. نخشي يكون الحرير مبروم مزيان باش تجي الخدمة بحال هكا محطوطة على الغرز. هنايا بنفس الطريقة عاوتاني كنحسبوا 4 وكندخلوا وكنخرجوا من اخر غرزه كاينه عندنا. هنايا كنكمل الخدمة وكنخرجها لتحت بحال كيف تتشوفوا. كناخذ اخر 2 خيوطه عندي وكندير فيهم عقده بحال هكا باش نزير الخدمة باش ما ترخاش. هكا كنزيرها مزيان، وناخذ الحرير الثاني اللي غنخدم به هنايا بنفس الطريقة. كنثبت في اخر خيوطه عندي، نثبت فيهم الحرير الثاني اللي غنخدم به. كنرجع هنايا للخدمة وغنحسب هيا هاد الغرزه الاولانية، هي من مورا هاد الخدمة، الثانية، الثالثة، هي الرابعة. الرابعة من موراها كنخدم، غنخرج من الغرزه الرابعة هكا، نخرج الخيط وكنحسب مرة اخرى 1 2 3. الرابعة راه كتجيكم في اخر خيط درنا في هاد الخدمة الاولانية، هذه هي غتخرج. وغنكملوا بصف مائل بحال كيف خدمنا في الاول هكا. ونعاود نحسب مرة اخرى 4 1 2 3. الرابعة كنخرج منها وكنجي لاخر الغرزه اللي تحت من الخيط. 4 نطلع الخيط بحال هكا، الرابعة كندير 5 ديال الخيوط من الفوق هكا 5، وكنخرج لتحت الخدمة بحال هكا. فاش نسالي 5 ديال الخيوط في كل خدمة كنخرجهم بحال هكا، وكنهز اخر خيوط عندي وكنلوي. الخيط على ابره على هذا الشكل باش ندير واحد العقدة باش تبقى الخدمة مقاده. نركب خيط الثالث، اللون الثالث بنفس الطريقة. غنحسب عاوتاني مرة اخرى، واحد، ايوا واحد، جوج، ثلاثة، الرابعة كنخرج منها الخيط هكا، الرابعة كنحسب هكا بخط مائل، وكتجينا في الخدمة الاولانية ديال اللون السابق. هكا كنحسب عاوتاني 4. الخدمة راه ساهله وبسيطة واضحة. حتى كنشكل هنايا 5 ديال الخيوط من الفوق، من بعد كندفن الخيط لتحت بحال هكا. كنهز اخر خيوطه كاينين وكندير فيهم عقده على هذا الشكل بحال هكا باش ما يترخاش. دابا غنعاود عاوتاني بالخيط الاولاني اللي عندي، كنهزو بحال هكا وكنخشي في هاد الخدمات هادو كاملين، كنخشي تحت منه بحال هكا على هاد الشكل صافي. وكنبدا عاوتاني باللون الاولاني اللي بديت به. ممكن ديروا حتى 4 ديال الالوان اللي بغيتو، انا درت هنا 3 صافي. كنخرج بنفس الطريقة وكنخدم عاوتاني بنفس الطريقة بنفس العدد بحال هكا 4، وكنكمل بحال هكا تجي الخدمة. نتمنى يكون واضح ومفهوم.